أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو في رجل من الكويت، بما أننا في الكويت، أراد العمرة في هذا الشهر الكريم، وهو في طريقه للعمرة رأى صحراء عن يمينه أو عن يساره، فقال بأدخل هذه الصحراء وأشوف إيش فيها. دخل الصحراء، وأثناء ما هو في الصحراء أراد أن يعود إلى الطريق الرئيس فما استطاع، تاه في هذه الصحراء، انتهى البنزين، طلع الجوال يبغى يتصل فوجد ما في شبكة، فجلس يوم ويومين في هذه الصحراء حتى انقطعت به السبل. بعد 3 أيام انتهى الشراب والطعام الذي مع هذا الرجل، حتى أوشك على الهلاك. أصبح يغمى عليه ويفيق من شدة العطش والجوع والحر في هذه الصحراء، وهو ينتظر الآن ماذا؟ ينتظر الموت، لأنه يعتبر في عداد المفقودين، في عداد الموتى. في مرة من المرات أغمي على هذا الرجل ثم أفاق، فلما أفاق وإذ بطيارة هليكوبتر ودفاع مدني ومسعفين وأطباء، فحينما رآهم علم بأن الحياة عادت إليه من جديد. في أحد منا يستطيع أن يصف فرحة هذا الرجل بهذه الطائرة وبالمسعفين والدفاع المدني؟ أحد يقدر يوصف فرحته؟ فرحة عظيمة. رجل كان ميت وعادت إليه الحياة من جديد. هل يستطيع أحد أن يصف فرحته؟ مستحيل. الله سبحانه وتعالى أشد فرحا بتوبة عبده من هذا الرجل الذي فرح بالدفاع المدني بالطيارة الهليكوبتر. وهذا المثل تقريب لحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه: لله أشد فرحا بتوبة عبده من ذاك الرجل الذي في أرض فلاة ومعه راحلته عليها طعامه وشرابه، استظل بظل شجرة، فلما أفاق وجد أن هذه الراحلة ضاعت، بدأ يبحث عنها يمنة ويسرا لم يجدها، فجلس تحت. ما أدركه خلاص، ظن أنه سيموت خلاص. في مرة من المرات فاق وإذ بهذه الراحلة واقفة فوق رأسه عليها طعامه وشرابه. ماذا قال هذا الرجل؟ قال: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. الله أشد فرحا بتوبة عبده من هذا الرجل بدابته. الله عز وجل عندما يدعونا إلى التوبة والعودة إليه، الله يريد منا أن يغفر ذنوبنا. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة إبراهيم: أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم. يدعوكم للتوبة حتى يغفر لكم ذنوبكم، يدعوكم إلى الأوبة حتى يزيل الله عز وجل هذا الثقل الذي يكون على الإنسان من الذنوب والمعاصي والبعد عن الله عز وجل. والعجيب يا أبو حسين، انظر إلى ثمرة التوبة والعودة إليه. الله يحب التائبين، الله يحب العائدين. الله سبحانه وتعالى يقول: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.